Salut chers élèves. دونك اليوم غادي نشوفوا واحد الطريقه مهمه بزاف اللي غادي تعاونكم نهار الجهوي. احنا غادي نبداو يعني ديجا عطيت جميع الاسئله والاجوبه ديال كل فيديو، يعني ديال بلوتو ديال كل سين ديال اونتيغون، ولكن هاد الطريقه هذه مهمه بزاف. جمعت فيها يعني جميع المعلومات اللي عندها علاقه باونتيغون، يعني جميع المعلومات اللي هي من الداخل ديال لا بياس، يعني لا بياس دو تياتر، ومعلومات عندها علاقه يعني من برا ديال لا بياس، يعني ماشي لا فيش دو ليكتور يعني فوقاش تكتبات، ولكن شي معلومات اخرين مفيدين كيهموا. دونك من خلال غير الاسئله والاجوبه غادي تكون عندك فكره، يعني فكره عامه ولا فكره شامله على لوفر، يعني على لوفر، على لي زانفورماسيون كاملين. يعني ماشي ضروري تقرا لي سين يعني سين باغ سين، ولكن من خلال الاسئله والاجوبه غادي تكون عندك واحد الصوره على اونتيغون. يعني خصك ضروري تركز، يعني هذه الطريقه ديال الاسئله مهمه بزاف. يعني اي سين تحطت لك نهار الامتحان غتلقى راسك عندك معلومات عليها وعارف عليها غير من خلال هذه الاسئله والاجوبه. وديجا درت لا فيديو الاول كان فيه هذاك الجزء الاول ديال الاسئله، يعني بهذه الطريقه هذه الاسئله. هذا الجزء الثاني. اسكو لي زيفينمون دو لا بييس، واش الاحداث ديال هاد لا بييس دو تياتر اونتيغون سو باس دون نوتر ايبوك، يعني هاد الاحداث واش وقعات في ليبوك ديالنا، يعني الزمن ديالنا حنا، او ا اون ايبوك اونسيين، ولا في واحد الفتره يعني ليبوك قديمه. دونك لي زيفينمون il se passe dans notre époque. هاد الاحداث ديال دابا ديال اونتيغون اللي كنقراوها il se passe dans notre époque. Ils sont juste inspirés par le mythe ancien. هما تكتبوا في هذه الفتره هذه، ولكن منين خديناهم يعني انسبيري، يعني خديناهم يعني لوتور خداهم منين؟ من لو ميت اونسيان، يعني من واحد الاسطوره قديمه وكتبها دابا بلو ميت دونتيغون. De quoi s'est inspiré Jean Anouilh pour écrire Antigone. يعني de quoi منين تانسبيرا باش يكتب لينا Antigone. دونك هنا il s'est inspiré d'une pièce de Sophocle. دونك يعني واحد ليكريفان دراماتورج اخر سميتو سوفوكل كتب، يعني خدا منه لي زيفينمون كي بورت لو ميم تيتر وعندهم نفس لو تيتر اونتيغون اي كي بارل دو لا ميم استوار وكيهضروا على نفس القصه. مي il s'est appuyé surtout sur le mythe d'Antigone، ولكن ما اعتمدش على داك لو ميت اونسيان، اعتمد على لو ميت d'Antigone. En quoi la pièce de Jean Anouilh Antigone diffère-t-elle d'une tragédie classique؟ يعني لا داك لا بياس القديمه اللي كانت في ليبوك اونسيان كانت سميتها تراجيدي كلاسيك. دابا يعني باش هي مبدله عليها، يعني هاد لا بياس هادي ديال لوتور جون انوي باش مبدله ديفيرتيل دون تراجيدي، يعني باش مبدله على لا تراجيدي كلاسيك. دونك دون لا تراجيدي كلاسيك il y a des actes et des scènes. يعني في لا تراجيدي كلاسيك القديمه كانوا عندنا لي زاكت الفصول والمشاهد، الوغ كو اونتيغون، ولكن في اونتيغون دابا انيونا با ما كاينينش، يعني نيشان كنقراو. اي دون لا تراجيدي كلاسيك لا بياس ايت écrite en vers. كيفاش كانت مكتوبه شحال هادي لا بياس اون فير؟ اون فير يعني هو اللي كنلقاوها في لا بويزي، يعني لي فير السطور اللي كيكونوا مكتوبين في الشعر. et ne comporte pas de mots familiers، وما فيهاش كلمات فاميلي يعني ديال الدارجه وبين كلمات دي مون فولغار، ني دو بيرسوناج فولغار، ولا يعني اشخاص سوقيين، يعني من طبقه يعني ماشي طبقه راقيه، يعني اشخاص عاديين ولا فقراء فولغار. هنا كنقصدوا فولغار يعني بحال اونتيغون كان عندنا ليكزامبل اللي في اونتيغون لي غارد ولا نوريس، يعني هادو كانوا بالفاميلي، يعني كيهضروا بلونغاج فاميلي. مي دون اونتيغون il y a des personnages de ce genre، ولكن في اونتيغون هذا هو الفرق، ان في اونتيغون لا تراجيدي مودرن كاين البيرسوناج دو سو جونغ اللي هما يعني كيهضروا اون ارغون و فولغار اي دي مون فولغار، وكنلقاو كلمات فولغار. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين كلاسيك اي مودرن. ا كيل مومون سو باس لا سين؟ هاد لا سين هادي فينا مومون، يعني كنقصدو لو طون، انديكاتور دو طون، يعني مؤشر الزمن اللي عندنا باش بدات لينا 4 دو ماتان. دونك هنا عندنا في البدايه باش بدات 4 دو ماتان وسالات 5 دو سوار. دونك هنايا ا كيل مومون سو باس بدات في 4 يعني الوب. كومون ابيل-t-on le malentendu entre Antigone et la nourrice؟
لو مالونطوندو يعني شي واحد كيهضر على واحد الحاجه والاخر كيهضر على واحد الحاجه، يعني كل واحد فاش كيهضر شنو سميتو، يعني في لي تيرم يعني في الفوكابولير ديال لا بيس دو تياتر سميتو لو كي بروكو. هذا هو لو مالونطوندو اللي بيناتهم سميتو لو كي بروكو. دونك انا نشوفو شنو هو لو كي بروكو. كو فو دير لو كي بروكو؟ Le mot désigne au sens direct un malentendu dans lequel on prend une personne pour une autre. يعني كنكون كنهضر على واحد الحاجه والاخر كيجاوبني على حاجه اخرى، يعني كيكون بيناتنا واحد سوء فهم، يعني ما مفاهمينش في الهضره، انا كنقاصده حاجه وواحد اخر كيجاوبني على حاجه اخرى. دونك هذه سميتها لو كي بروكو. Le quiproquo relève de quel genre théâtral? Ou bien quel est le genre? Il a posé la question, quel est le genre théâtral du quiproquo? Donc, on a les genres théâtrales, les genres littéraires, la comédie, bien sûr la comédie. Il y a شي واحد كيكون في موضوع والاخر كيجاوب في موضوع اخر، دونك هذيك كتعطينا لا كوميدي. وعندنا لي زوطخ يعني جونغ اللي عندنا لا تراجيدي، باتيتيك، دونك عندنا بزاف ديال لي جونغ وديجا شرحتهم لكم في فيديو اخر. لي جونغ ليتيرير. اونتيغون دو فيان اونتيغون منين كان جايه، يعني هذيك مع 4 الصباح داخله منين كان جايه. دونك اي فيان دو ليكستيريور من البرا. الى تي سورتي لا نوي كانت خرجات في الليل، يعني كانت خرجت في الليل وراجعه مع 4 الصباح. كي لا سوربري ديفون لا بورت؟ ملي كنت اونتيغون داخله تفاجات. شكون اللي فاجئها قدام الباب؟ يعني داخله كتسلت مع 4 الصباح. لا نوريس. لا نوريس هي اللي رباتها ولا بون، يعني لقاتها واقفه قدام الباب. كو سوبسون لا نوريس؟ يعني فاش شكات لا نوريس؟ يعني واخا كانت كتهضر معاها اونتيغون كتهضر في موضوع ولا نوريس كتجاوب في موضوع، دونك كان بيناتهم واحد لو كي بروكو لو مالونطوندي. دونك فاش شكات il soupçonne qu'Antigone avait un amoureux. شكات واش يكون عندها واحد لاموغو، يعني اموغو ان عندها امون، هي كانت مخطوبه وعندها واحد ولا دارت ولا كانت في ان رونديفو. كومون لا نوريس تريت انتيغون؟ كيفاش لا نوريس عاملات انتيغون؟ دونك الا تريت دو مونتوز، قالت لها انت كذابه. دو موفيز يعني سيئه. ايبوكريت منافقه. دونك هنا شنو كيبان لينا انها ما تيقاتاش ملي كانت كتقول لها منين جايه، دونك وعطاتها هاد الصفات. كيل سكري اونتيغون سومبل كاشي؟ شنو هو السر اللي كتبان اونتيغون يعني تبدو انها كاشي، يعني خازناه ومدرقه وما قالتوش. دونك سي لونتيرمون دو سون فرير بولينيس، اللي هو الدفن ديال بولينيس خوها بولينيس، وما قالتوش لا نوريس. دونك هذا هو لو سكري. Pourquoi l'auteur ne veut-il dévoiler le secret؟ علاش l'auteur ما بغاش يكشف هاد لو سكري ونعرفوه من الاول ولا هي تقولوا لا نوريس؟ pour créer le suspense، باش تخلق لو سسبانس يعني التشويق يعني يخلق واحد التشويق. il paraît que chacune des deux sœurs n'ont envie d'entendre l'autre، يعني كيبان اونتيغون اختها اسمان ملي كانوا كيهضروا ولكن حتى وحده ما كانت كتسمع الاخرى، يعني كل وحده باغا تقنع الاخرى. دونك كومون ابيلتون سو جونغ دو ديالوغ؟ هذا الحوار اللي كان بيناتهم شنو سميتو؟ دون لا تراجيدي مودرن، انهم كانوا بجوج كيهضروا ولكن حتى وحده ما باغا تسمع الاخرى. دونك هذا الحوار بالنسبه سميتو ديالوغ دو سور. السور يعني صامت، يعني هادشي ما باغي يسمع الاخر. Antigone ne respecte pas Créon qui est son oncle. Antigone ما كتحترمش كريون اللي هو لونكل ديالها et le père de son fiancé والاب ديال الخطيب ديالها. Trouvez-vous cela normal؟ واش كيبان لكم ان هذا الشيء نورمال؟ دونك هذا السؤال يقدر يتحط لكم في السؤال اللي كيكون ديال رياجير للسؤال ديال 19 الاخرين، يعني لو بوين دو في. هنا تجاوب من خلال لو بوين دو في ديالك انت. لو كومبورتمون دونتيغون ني با نورمال. هاد لو كومبورتمون كيبان ماشي السلوك ديالها ماشي طبيعي. il doit soumettre aux ordres، يعني خصها تطيع الاوامر et la volonté de Créon qui est son oncle et le père de son fiancé، يعني خصها تطيع Créon. Quels sont les arguments de Créon pour convaincre Antigone؟ شنو هما لي زارغيمون الحجج اللي عطا كريون لأنتيغون باش يقنعها de laisser tomber son projet؟
D'abord, il dit que les rites de l'enterrement أولا قال ليها كيقنعها أن les rites طقوس ديال الدفن ne signifie rien يعني ما عندهاش شي أهمية. Ensuite, il lui dit qu'il a laissé pourrir le cadavre وخلى داك الجثة تعفن ديال بولينيس pour des raisons politiques يعني لواحد الأسباب سياسية. Il lui raconte après l'histoire des deux frères وبدا كيعاود على l'histoire ديال les deux frères اللي هما خوتها بولينيس و إتيوكل et dit qu'ils ne valent rien tous les deux وأنهم كيخيب ليها الصورة ديالهم. Et enfin, il lui parle du bonheur وبدا كيعاود ليها على السعادة qu'elle trouvera avec Aimon أنها خصها تنازل وأنها غادا تكون سعيدة مع إيمون ملي غادا تتزوج. دونك كيحاول يقنعها وعطاها حتى هاد السعادة. دونك حتى كانت باغا تقتنع اون فوا جبد ليها لو بونور وهي تولي تعاود تقلب عليه. دونك هاد الكلمة ديال لو بونور هي اللي خلاتها أنها ما تنازلش. Que voulait faire Crayon pour étouffer l'affaire? كريون شنو بغا يدير بوغ étouffer يعني باش يسد على هاد لافير هادي اللي هي لونتيرمون. شنو كان ناوي يدير؟ دونك il voulait tuer les gardes يعني باش ينقذوا أنتيغون بغا يقتل لي غارد اللي هما شافوها à condition لكن بشرط qu'elle se taire أنها تسكت أنها تنازل على لونتيرمون وتسكت.